هذا الذي كان يفهمه الحذاق. قال معاذ رضي الله تعالى عنه: إني لا أحتسب نومتي كما أحتسب قومتي، لأنه ما دام هو مستيقظ فهو إما في عبادة أو في علم أو في عمل أو في دعوة إلى الله عز وجل أو في أمر معروف ونهي عن المنكر أو في إصلاح ذات البين أو في طلب رزقه ومعيشته، الوقت لا يضيع عليه. فإذا جاء وقت النوم ينام وهو مرهق من تعب العمل في النهار، فهو ينام من أجل أن يتقوى على الطاعة إذا قام، فيكون نومته فيها أجر. أحيانا تخرج تمارس الرياضة مع إخوانك وعندك نية أنك تمارس الرياضة من أجل أن تتقوى على طاعة الله، أن يتهيأ بدنك لكل ما يرضي الله سبحانه وتعالى، وصاحبك يخرج من أجل أن يلعب بس، هذا يريد أن يلعب، فأنت كل حركاتك فيها أجر وهو لا ينال منها شيئا، لا ينال أجر أصلا على ذلك. فأنت تذهب إلى المسجد تريد أن تصلي وستلقى إخوانك تسلم عليهم وتريد أن تعتكف مدة بقائك فيه، فأنت مأجور على كل هذه النيات، بينما آخر رايح يصلي بس عنده أجر نية الصلاة فقط. هذا الذي يعني نستفيده من قول النبي صلى الله عليه وسلم: فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرس فليفعل.